السلام عليكم. الطريقة اللي أتعلم فيها الخطابات، كيف أقدر إني أصور أمام الكاميرا بدون أخطاء بدون أغلاط. طبعًا أي أحد في بدايته في بداية الأمر شيء طبيعي إنه راح يغلط، صح والّا لأ؟ شيء طبيعي إنه راح يتوتر، فكيف تلقي بالطريقة الكويسة بالطلاقة، خلينا نقول بطلاقة. أغلب الناس اللي تشوفهم ما حد ولد من بطن أمه عارف كل شيء، صح والّا لأ؟ تدرب، تعلم، حاول إلين نجح. فعن نفسي طريقتي كيف أنا في سرد القصص مثلًا أو سرد الكلام أو سرد القصة الفلانية أو الكتاب الفلاني أو بالطريقة المعينة، تمام؟ وكيف أكون مثلًا طلق فيها. من أول ما كنت أسوي هذه الخطوات المهمة، يعني كنت أفتح كاميرا أجي أتكلم أهبد من راسي، أحاول إني أتذكر الكلمات وأقول الكلام، ويكون في أخطاء دائمًا وتكون فيها بكثرة. ولكن في سر بسيط، هو ما هو سر اساسا، اغلب الناس تسويه طبعا، اعتقد انه الاغلب يسوونه، ولكن هذا شيء مهم للامانه، انه انت لازم تلقي مره مرتين ثلاث مرات، صح ولا لا؟ الكلام اللي راح تقوله تلقي على نفسك امام كاميرا، امام مراه. ولكن اذا ما في مراه عادي، ما في مشكله، امام كاميرا كذا يعني شغل كاميرا وناظر نفسك وحاول انك تلقي الكلام مره مرتين ثلاث مرات. هذه اولا راح ترسخ المعلومه. هو ما هو يعني انا ونفسي اتكلم او ذا، لا، او انا موسوس، لا. المساله انه انت هنا اذا كررت مره مرتين ثلاث مرات الكلام اللي راح تقوله نفسه، صح ولا لا؟ في المره اللي طافت انت الان قلت الكلام مره ثانيه ومره ثالثه، فيترسخ عندك الكلام في العقل الباطني، خلينا نقول، تمام؟ ترسخ في العقل الباطني. يوم ترسخ في العقل الباطني، ايش اللي يصير؟ انه انت تلقائيا كانك حفظت المهاره الفلانيه. الان لو تعلمت على ماوس وكيبورد لمده سنه كامله تبغى تكتب، ايش اللي يخليك تكتب تلقائيا؟ تصير بعد السنه هذه، بعد ما طورت نفسك في هذه المهاره، ايش اللي يخليك تكتب تلقائيا؟ العقل الباطني. انت حافظ المهاره، حافظ هذه، عندك مهاره حافظها، طق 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 طق، خلاص صرت حافظها. اي مهاره تتعلمها خلاص تلقائيا تترسخ في الذهن، تصير تطبقها ايزي من اول مره. من قبل ما كنت تعرف تطبقها من اول مره، الان صرت تقدر تطبقها من اول مره. السبب تكرار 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 لين تعلمت للشيء الفلاني هذا. الحديث نفس الشيء، عود نفسك على المصطلحات، حفظ نفسك المصطلحات. كل ما حفظت المصطلحات يصير انك تقدر تستخدمها بسرعه، تطلع الكلام بسرعه. هنا ما يصير عندك تأتأس اساسا. لو عندك مصطلحات كافيه ما راح تمكنها. خلاص انت المصطلح في راسك، اول ما يتكلم لك احد بالشيء الفلاني مثلا تعطيه تتكلم له. فهنا حفظ المصطلحات، ترسيخ الكلام في البال. فما بالك بانت عندك قصه معينه مثلا 20 سطر 30 سطر، تحفظ هذه 20 سطر او 30 سطر. اذا حفظت 30 سطر هذا ايش معناته؟ خلينا نقول انك حفظتها حفظ وجيت بتلقيها امام كاميرا، راح تلقيها بكل سهوله، ايزي جدا، ما راح تتأتئ، ما راح تتاخر، ما راح تسوي اي، يعني خلينا نقول انك كانك كمبيوتر، ذكاء اصطناعي، تمام؟ الذكاء الاصطناعي مشهور الان، خلينا نقول انك كانك ذكاء اصطناعي تلقي، اعطيت اوامر يلا تكلم، قال اتكلم. فحاول تكرر مره مرتين ثلاث مرات انت ونفسك مع الكاميرا امام نفسك، بكذا تحفظ. انا عن نفسي بكذا احفظ، فهمت؟ اكرر المره مرتين ثلاث مرات واحفظ منها. اذا انا سويت هذه الطريقه، تمام، سويت هذه الطريقه اني لقيت مره مرتين ثلاث، انا عن نفسي اكون مبسوط وانا القي، فهمت؟ لاني حافظ كل شيء، مجهز كل شيء، كانك تحضر يوم تجي بتصور خلاص التصوير النهائي. وغير كذا المشاهد ما يمل منك ويشوفك انت طلق في القصة هذه، أمورك طيبة، ما يكون عندك أخطاء، لأن الأخطاء لوحدها أحيانا تنرفز، صح ولا لا؟ فأنا أحاول أسوي هذا الشيء للأمانة، يعني ما كنت من أول ما كنت أسوي هذا الشيء، بس الآن صرت لا أسوي هذا الشيء. ليش؟ علشان تظهر بالصورة اللائقة، تمام؟ خلينا نقول تظهر بالصورة اللائقة. ليش تبغى تظهر بالصورة اللائقة؟ شيء ضروري. أنا الأمانة عن نفسي أتكلم عن نفسي، في ناس ما عندها مشكلة تأتي يسوي يفعل، ولكن لا، أنا أحاول إني أطور من نفسي وأظهر بالصورة اللائقة بقدر المستطاع. بحاول إني أخلي هذه القناة قدر المستطاع إنها تكون مفيدة بشكل يعني كبير، تمام؟ بحاول بقدر المستطاع بشوف الاشياء اللي راح تكون مفيده. ما قصدي منها شهره او شيء ابدا، المقصد انها اني انا افيد في هذه القناه، تمام؟ بحاول كذا قدر المستطاع بخليها مفيده، بشوف ايش راح يصير معي بعد سنه من الان او 6 اشهر من الان. فالان هذه البدايه، تمام؟ بدايه ايش؟ بدايه اني انا راح اتعلم للالقاء، لاني انا ما كنت اتعلم للالقاء، تمام؟ بس راح اتعلم للالقاء الان اكثر واكثر. زمان كنت على ايام الابتدائي كنت القي للامانه واسوي وافعل، بعد فتره لاحظت نفسي سحبت على هذا المجال ابدا، ما عاد خشيت فيه ولا عاد القي ولا عاد لاحظت نفسي مع الناس ما عاد صرت اعرف اتعامل معهم. اخش في سالفه مع ناس مصطلحات ما صفر. ليش؟ ما ادري. ولكن الان بحاول اني
قدر المستطاع ارجع. فالان هذه راح يفيد الشخص اللي يبغى يستفيد معي من البدايه. تمام، راح احاول القي مره مرتين ثلاث مرات على نفسي، اتعلم الكلمات، المقاطع احتمال بشكل كبير القصه الواحده. تمام، راح انزلها اول مره، مثلا اذا اجيت القيها راح انزلها اول مره، وراح انزلها ثاني مره بعد ما القيها. تمام، مثلا نزلت في اول مقطع بعد مجهود، بعد فتره، ممكن بعد يوم، بعد 3 ايام، بعد اسبوع. تمام، بحاول اني انزلها، اصور وانزلها مره ثانيه وانا اقول الكلام، بشوف نفس الاول ولا لا، ولا اختلف يعني مع التكرار ومع ذا. حتى الالقاء تلاحظ انك انت صرت تتميز في الالقاء، ويظهر الالقاء بطريقه ثانيه ما عنده نفس الاول. سبحان الله، انا لاحظت هذا الشيء في مقاطعي. تلاحظ تروح للقديمه تلاحظ حركاتك وذا غريبه. يوم تصور مقطع جديد تلاحظ انك تعديت هذه المرحله اللي طافت بسنين، سنين ضوئيه، ما هي الا سنين ضوئيه تعتبر. كيف كذا تطور؟ وانت قاعد تتطور تدريجيا وانت ما تدري، فما بالك لو انت بتحاول تطور نفسك. يعني انت مقصود انك تطور نفسك، هذا التطوير جاء وانت ما انت قاصده يعني. فما بالك لو انت ناوي تغير من نفسك، تطور من نفسك في هذا المجال. عن نفسي بحاول اشوف هل راح اوصل لمراحل مرضيه بالنسبه لي ولا لا. ما في شيء ما في شيء اسمه لا. باذن الله انه راح اقدم مستوى اللي يرضيني ويرضي المشاهد باذن الله. ولكن في الاول والاخير انا المقصد من هذا اني انا اطور نفسي وافيد الغير في هذا المجال. تمام، عاد فالي التوفيق وفالكم التوفيق باذن الله، وبحاول اني افيدكم قدر المستطاع. اللي حابب يستفيد معي حياه الله، واللي حاب يشاهد ويسكب او انه يمشي المقاطع ما في مشكله، كل واحد والمجال اللي يبغاه. الكواليس، بالنسبه للكواليس بحاول اني اصور لكم لقطات اذا قدرت. طبعا اذا قدرت راح احاول اني اصور لقطات مثلا وانا اصور وانا احاول قاعد. تمام، في المحاولات عاد اذا تبون هذا الشيء. ولكن في الاول والاخير يعتبر شيء كويس للامانه اني اطلعه، اني احاول كذا. اعتقد انك توصل للشخص الفكره افضل واكثر، صح ولا لا؟ ان انت تحاول تصور. طبعا ما راح اصور دائما، بس بحاول اني اصور دائما واظهر الجوانب اللي انا اقعد اعاني منها والتأتأة وذا وبس. ما حبيت اني اطول عليكم اكثر من كذا. باذن الله راح تكون المقاطع القادمه قصص، سرد، اي قصص طبعا. تمام، اي قصص بحاول اني اهم شيء اني اسرد. المقصد منها اني انا اسرد. تمام، قصص انبياء، كتب، مؤلفين، روايات، ايا كانت، اهم شيء اني القيها بطريقه جدا مناسبه. هنا المقصد، المغزى كله في هذا الشيء. تمام، بس طولت عليكم صح؟ معليش يا جماعه الخير، مع السلامه.